السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحه لاباس؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله بحول الله. مرحبا بكم والف مرحبا في قناتي وقناتكم روتين ووصفات مع نوال. اليوم ان شاء الله جيت نحضر معكم كريب بالسميده، ماشي بالطحين. هذا بالسميده كيجي تا هو رائع وصحي. هانتوما معايا ان شاء الله بحول الله، ونتمنى يعجبكم. فرجة ممتعة بحول الله. نعطيكم مقادير. بسم الله. عندي هنايا نحتاجو 4 البيضات، نحتاجو لتر الحليب، نحتاجو 2 كيسان من السميده، هادو كيسان كبار. الا بغيتو تعبروا بالعنده غديروا 4 كيسان بالعنده السميده. الا درتو هاد الكاس هذا الحجم كبير غديروا غير 2. عندي هنا واحد ربع كاس صغير ديال السميده، مكتروش الحلاوه. عندي هنايا واحد تقريبا نقول 2 معالق كبار د الزبده مذوبه. وباش هذا نمسن الكريب عندي واحد قشره حامضه محكوكه، وهذا شاشيه واحده ديال الفاني. نبداو الطريقه بحول الله. بسم الله. هنايا راني درت 4 البيضات، درتهم في الخلاط الكهربائي. غنزيد عليهم هاد 4 كاس ديال السريده، 4 كاس صغير ماشي د العنبه. غنزيد عليهم هذاك الفاني، شاشيه الفاني. دابا غادي نطربهم مزيان تيتجانس ليا البيض مع هاد السكر الفاني. وغنرجع معكم ان شاء الله باش ما يجيش الصداع ديال الخلاط في الفيديو. دابا ملي طربناه مزيان، طربنا البيض في الخلاط الكهربائي مزيان. دابا غنزيد عليه هاد القشره د الحامض. غادي نزيد هذا الحليب يطرو كامل. اللي بغى ينقص هذا المقادير ينقصهم، ولا اللي بغى يزيد فوق هاد المقادير اللي عطيت اني يزيد. انا ندير هذا يطرو كامل، نخلطوه رجع ان شاء الله. دابا ملي خلطنا هذا، طربنا الحليب مع البيض والسكر، غادي نزيدو دابا هاد السميده. غادي نطربهم. دابا ملي خلطنا السميده مع الحليب والمكونات، دابا غادي نزيدو هذيك الزبده كنزيدها حتى لاخر ساعه. كنصافي صافي عن السريعه كنزيدها باش تبقى ديك محافظه على المكونات ديالها، باش يجي كريب هذا كريب محمر. غنعاود نخلطو ونرجع معكم في الاخر ان شاء الله. دابا البنات هذا مطحنتو، خليته يرتاح واحد تقريبا بين هذا 5 دقائق و4 دقائق. دابا نبدا نطيب فيه. دابا راني مسخنه، درت المقله تسخن. دابا غنديرو فيها على شكل كريب كما كنطيبو الكريب بحال هكايا. المهم انا غنديرو في المقله ونرجع معاكم. المهم على هاد الشكل هذا خليتها تشوفوها شدت في راسها، ولات كلها مبقاتش عجينه، غتولي كلها تقريبا بيضاء. ونقلبوها على شكل بحال طريقه كريب عادي نيشان. هاي السميده خصنا نبغوا نقلبوه غير بشويه، نعرفوا السميده الشيش هذا غير كتفرتت. كتشوفوا هي تحمرت. ملي تحمرت قلبت على الوجه الثاني باش عاود يتحمر. غنقايد ان شاء الله تنسالي الكميه اللي عندي ونرجع معكم في الاخر ان شاء الله بحول الله. ها هو البنات ملي ساليت الكريب ديالي بالسميده
كيجي على هاد الشكل هذا بحال الكخيب عادي صراحة. هو في المذاق يجي حسن، شتو كيجي بحالو حتى هو. غنطويه كما بغيتو. باقي ان شاء الله غنزينو بالشوكولات ورقائق اللوز، ونرجع معكم ان شاء الله في الشكل النهائي ديالو ان شاء الله. البنات ها الشكل النهائي، وصلنا للنهائيه. احنا وصلنا الشكل النهائي، كنحصلوا على الكخيب في هذا الشكل هذا ان شاء الله. نتمنى يكون الصورة واضحة ان شاء الله بحول الله. هذا الشكل هذا كيجي تقريبا بحال الكخيب اللي جابوه قراب بالطحين ماشي السميده. كيجي صراحه رائع رائع في الماكله، هشيش، ما كيضر ما والو في زعما الا كلينا ما كيضرناش. نتمنى يعجبكم ان شاء الله بحول الله. ودابا وصلنا الفيديو وصل النهايه ديالو. نتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، ونتمنى ما تنساونيش دائما كما ما كنقول دائما الاشتراك في القناه والضغط على الجرس، وبارطاجيو الفيديوهات ديالي مع العائله والاصدقاء ان شاء الله بحول الله. ونتمنى نزيدو ان شاء الله، نزيدو من هنا لقدام، نزيدو اكثر واكثر، ونتحسنوا لا في التصوير لا في هذا لا في التقديم. نتمنى بحول الله. المهم كنتمنى هذا الكخيب يعجبكم، واللي جربوه يخلي لي في التعليق ان شاء الله بحول الله. خليتكم على خير، وصبحوا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.